الاسبوع الجاي انا رايح للعراق، نشوف رد فعل زوجتي. الله ابو حسين خادم من الصالون. من ها؟ الاسبوع الجاي انا رايح للعراق. شنو؟ الاسبوع الجاي انا رايح للعراق. انت؟ هي انا. واني؟ همين؟ لا بس انا اجتني دعوه، قالوا لي تروح للعراق ومن هناك كاس الخليج. هاي شنو هاي؟ ايوه. هاي شنو؟ اي والله، شو تسوي؟ الله ما يصير يعني، انت تاكل دولمه هنا؟ اكيد اكل دولمه، واحد يروح العراق شو يسوي غير ما واني ما اكل دولمه؟ انت انتظريني، انا اجيك ادز الصور وفيديوهات مال دولمه. ما اريد صوره فيديوهات، ما اريد. انا اريد أنا دولمه اصلي. اللهوي. دولمه اصلي؟ شنو دولمه اصلي؟ ماكو دولمه انا اصلي. مشتاق لدولمه الله. اي بس انت مشتاق الدولمه راح تشتاقي لي، انا الاسبوع الجاي رايح. اكيد راح اشتاق لك اللهوي، بس قلبي مشتاق لدولمه. ايوه، شو اسوي؟ إيه. اصلا شو اسوي؟ يعني إيه. اني اقعد بالبيت وحدي وخني. شو تغني؟ روحي اي. مشتاق.